مشكلتي الأساسية في الدايت واللي كانت بتخليني معرفش أعمل أسبوع حتى هي حبي للحلويات، لكن من ساعة ما ابتديت أعمل لنفسي حلويات صحية في البيت وأنا باكل كل اللي نفسي فيه وبخس. ودي أسهل كيكة صحية عملتها تناسب كل الناس، يعني تناسب مرضى السكر واللي عندهم حساسية من الجلوتين وكمان اللي بيخس زي حالاتي، بمكونات اقتصادية جدا ومتوفرة في كل بيت. الكيكة هشة هشاشة مش طبيعية، هتدوقيها مش هتصدقي إن دي كيكة صحية، لا وكمان بتشبع جدا. هستناكم تجربوها وتحكموا انتوا بنفسكم، وما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناة عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. ويلا بينا على طريقة التحضير على طول. في طبق كده معايا هبدأ انزل ببيضة، نضيف على البيض بقى رشة من القرفة او رشة من الفانيليا، يعني زي ما انتوا حابين. انا هضيف رشة قرفة بتظبط مستوى سكر الدم وبتعلي الحرق وفي نفس الوقت بتكنسل اي ريحة زفارة. طبعا سكر دايت للتحلية بالكمية اللي تحبوها. انا هستخدم سكر ستيفانا، ملوش افتر تيست وطعمه خطير بجد. استخدمي اي سكر انتي بتحبيه، مش شرط خالص اللي انا بستخدمه، اي سكر انتي متعودة عليه بالكمية اللي انتي عايزاها. انا ما بحددش سكر في الوصفات لان ذوقي غير ذوقك غير ذوقك، كل واحد ليه ذوق مختلف في السكر او في الحلويات. اللي عايز يحلي كمان بعسل او بدبس تمر ينفع. معلقتين 3 كده. قلبي بقى كل حاجة في بعضها كده كويس جدا زي الفل. انا ضربت البيض لغايه لما بقى عامل زي الكريمه كده نوعا ما. صعب بالنسبه لك تعملي الخطوه دي بالمضرب اليدوي، اعمليها بالمضرب الكهرباء او في الخلاط زي ما انتوا عايزين. المهم ان انت تضربيه لغايه لما لونه يبقى فاتح زي ما انتوا شايفين كده. دي خطوه مهمه قوي في نجاح الكيك عموما. دلوقتي ننزل بقى بالمقادير الجافه، وانا هستخدم النهارده دقيق خالي من الجلوتين. دقيق الحمص ده بتشتريه من عند اي سوبر ماركت، النوع ده متوفر جدا وهو دوبيلا. في كمان بتاع شركة سنبلة الفرات تحفة، الاتنين زي بعض بالظبط، مفيش فرق ما بينهم بصراحة. اللي متوفر هاتيه. السؤال اللي لا غنى عنه في وصفات دقيق الحمص، ده حمص الشام ولا حمص التسالي؟ مفيش وصفات بتتعمل بحمص التسالي، ده بيبقى حمص شام ورسمينهولكوا اهو بره عشان يعني محدش يتساءل يعني. اما الناس اللي بتقولي ازاي اعمل دقيق الحمص في البيت، انا ما بعملوش، انا بروح اشتريه جاهز. لان حبوب الحمص بتبقى ناشفه جدا، صعب ان اي مطحنه في البيت تقدر تحوله لدقيق، فانت ممكن تحرقي اصلا المكنه بتاعتك وما تقدرش تحول الحمص الخشن ده لدقيق. والله عندك الامكانيه ان انت تعرفي تحوليه لدقيق في البيت بمنتهى السهوله ويبقى كمان دقيق ناعم زي بتاع الاكياس، اعملي كده ووفري اكيد. لكن اللي ما عندوش الامكانيه دي روحوا اشتروا على طول دقيق الحمص. انا معايا الكوب المعياري الكبير، هنزل فيه كده بالدقيق، وطبعا لسه هقول لكم على بدائل كتير جدا للدقيق ده واحنا بنشتغل مع بعض. تمام، ادي كده كوبايه الدقيق. كمان انا عايزه الكيك بتاعي النهارده يبقى بالشوكولاته، فهضيف معلقه من الكاكاو الخام ونخفف بالميه او بالحليب. البيكنج باودر بقى ما ننساش طبعا، معلقه كبيره من البيكنج باودر بالشكل ده، بس هي مش هرميه خلي بالكم. هبدا انزل بقى بالميه للعجن تدريجي او بالحليب، يعني ايا كان السائل اللي انت عايزه تستخدميه براحتك. وانا بقول لكم ايه البدائل لدقيق الحمص في الوصفه. ينفع تستخدمي دقيق شوفان، دقيق شعير، دقيق قمح كامل، والانواع دي كلها فيها جلوتين للناس اللي بتعمل دايت عادي او لايف ستايل صحي، بس هي فيها جلوتين. لو حد بقى عنده حساسيه من الجلوتين ومش عايز يستخدم دقيق حمص، ممكن تستخدمي دقيق رز، ينفع تستخدمي دقيق ذره، فكل واحد يختار بقى نوع الدقيق المناسب ليه. انا بنزل بالميه تدريجي كده مع التقليب لغايه لما اوصل لقوام عجينه كيك عادي وطبيعي جدا، ولا هو خفيف جدا ميه ولا هو تقيل جدا. وتظبيط قوام العجينه في الكيك من اهم عوامل نجاح الوصفه يا جماعه، هو ده اصلا العامل الاساسي في نجاح الوصفه. كده هي لسه تقيله نوعا ما معايا، انا بحبها اخف من كده شويه العجينه كده، وحاسه ان الكاكاو ممكن ازوده رشه كمان عن كده، يعني انا بحب لون الكاكاو يبقى اقوى من كده شويه. والله ان احنا نعمل بنفسنا كل حاجه في البيت، عيش او حلويات او معجنات، من احلى الحاجات والله. الموضوع بس بيبقى يعني للي ما يعرفش خالص يعمل، ما عندوش خبره، بيبقى في الاول بس صعب، بس بعد كده والله لما تحطي ايدك في المطبخ وفي الحاجه هتلاقي نفسك بقيتي استاذه. اخر حاجه هنزل بيها هي معلقه كبيره كده من اي ماده دهنيه صحيه عندك، معلقه كبيره زيت جوز هند هو افضل حاجه طبعا، ممكن كمان زبده مذوبه او سمنه بلدي معلقه كبيره زي ما انتوا عايزين، ونبس نقلبها حلو قوي ندخلها جوه الخليط. والمفروض ان انا كنت اضيفها في البدايه، بس بصراحه انا نسيت خالص الماده الدهنيه، مش هيحصل حاجه، دي انا دخلتها وقلبتها حلو مع الخليط وزي الفل اهو.
شايفين القوام تحفه. دي الصينيه اللي انا هستخدمها للتسويه 20 سنتي. هحط فيها ورقه زبده وادهنها مسحه من الزيت وانزل فيها بالكيك. بسم الله. بصوا القوام تحفه ازاي. طبعا خلاص في المرحله دي انا فتحت الفرن يبتدي يسخن علشان ادخل الكيك بتاعي على الفرن يبقى سخن. مهم قوي يا جماعه، بكرر تاني، اهم حاجه في نجاح الوصفه هو تظبيط قوام العجينه. وكده الكيك خلاص جاهز يدخل الفرن على درجه حراره 180 في الرف الاوسط. واستنوني لما يطلع اقول لكم بالظبط تفاصيل التسويه. تعالوا بقى نجهز مع بعض صوص الشوكولاته عبال ما الكيك بتاعي يستوي. 4 معالق كبيره من طحينه السمسم الخام. تعمليها بنفسك في البيت. بتجيبي السمسم تحمصيه على الخفيف، بعد كده تطحنيه في مطحنه. اهم حاجه تبقى قويه جدا عشان تستحمل تحول لك السمسم لطحينه من غير ما تحتاجي تضيفي ولا زيت ولا حاجه خالص. وعليهم 4 معالق كبيره من زيت جوز الهند، ممكن بديل ليه تستخدمي زبده صفرا طبيعيه. معلقتين كبار من العسل، 4 معالق كبيره من الكاكاو الخام. انا هستخدم معلقتين كاكاو غامق ومعلقتين كاكاو فاتح. تمام. وقلبي كل الحاجات كده في بعضها علشان اظبطهم بقوام شوكولاته سائله شويه. اخففها بقى بشويه سائل ميه او حليب. فانا هخفف بشويه حليب كده. بصوا بتخف. ده معايا بيكون شكل الكيك بعد خلاص ما استوى وطلعته من الفرن. بيطلع بمنتهى السهوله من ورقه الزبده. شوفوا شكل الكيك رائع ازاي، بسم الله ما شاء الله، تحفه. وتعالوا بقى نوزع عليها صوص الشوكولاته. انا حاطه فيه قطع من المكسرات. بصوا انا شلت قطع عين الجمل لاني مش عارفه اصلا اوزع الصوص بسببها. وهحط للتزيين عين جمل كامل بقى من فوق الوش. وشوفوا معايا انتوا الشكل العالمي، بسم الله ما شاء الله، تحفه. تعالوا بقى كده نقطع قطع. شايفين الجمال؟ مين يصدق ان دي كيكه خاليه من الجلوتين؟ دي مش بدقيق ابيض يا جماعه، مش بسكر ابيض، تحفه، صحيه جدا. صوص الشوكولاته المستخدم صحي جدا. الحقيقه ان هي كلها على بعضها كده عامله زي قطعه الجاتو، بس طبعا صحي. هستناكم تجربوها بنوع الدقيق المناسب ليكم من اللي انا قلته في الفيديو، وترجعوا تقولوا لي رايكم في التعليقات. في نهاية الفيديو هجمع لكم مجموعة كده من الوصفات اللي عملتها معاكم في القناة باستخدام دقيق الحمص. أول وصفة المحببة لقلبي وهو بسكوت اليانسون باستخدام دقيق الحمص. بسكوت تحفة، تشوفيه كده تقولي بالظبط أكنك جايباه من عند الأفران والمخابز. بس طبعا ده صحي، انت اللي عاملاه بنفسك في البيت من غير سكر. وكمان وصفة عالية بالبروتين، هش ومقرمش وطعمه خطير. تاني وصفة معايا وهو عيش دقيق الحمص على الطاسة من غير بيض ولا خمائر ولا منتجات ألبان، طري جدا وسعراته كمان قليلة. ممكن تاكلي منه رغيفين في الوجبة بدل رغيف. كل الوصفات دي هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. واشوفكم مع فيديو جديد، مع ألف سلامة.